ما حقيقة الدعوى التي رفعها سعد الجبري ضد المملكة في المحاكم الأمريكية؟ وكيف تعامل القضاء الأمريكي معها؟ وما علاقة سعد الجبري بالموساد الإسرائيلي؟ أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج جمرة. طيلة العامين الماضيين تناولت عدة صحف وقنوات غربية وأيضا عربية قضية سعد الجبري التي رفعها ضد السعودية وضد ولي العهد السعودي، وأعطتها زخم كبير، بل أن كثير من وسائل الإعلام والأدوات المشردة كانت تتكلم عن القضية وكأن سعد الجبري سيكسبها دون أي مجال للشك. طبعا اللي يسمع كلامهم يعتقد أن الجبري عنده حقائق أو أدلة يثبت بها دعوة، لكن الواقع كان عكس ذلك. بعد ما ادعى الجبري بالكثير من الادعاءات الباطلة والخيالية، ومو أنا اللي يقول عنها خيالية، القاضي قبل ما يبت في هذه القضية اعتبر ادعاءات الجبري مستوحاة من رواية خيالية من روايات الكاتب توم كلانسي المشهور بكتابة روايات الجاسوسية. المصيبة ليست في دعوى الجبري ضد السعودية فحسب، بل في اعترافه أنه عميل للحكومة الأمريكية ولا يخجل من التصريح بذلك، وهذا كله مذكور في ملف القضية. فقد ذكر في دعوة اللي هو الجبري أنه سبق واجتمع برئيس المخابرات الأمريكية في عام 2015 وقام بتسريب معلومات عن القيادة السعودية، وهو لا يزال وقتها على رأس العمل في الحكومة. والمصيبة الثانية أن الجبري أيضا قال في وثيقة القضية أن وجوده في منصب حكومي رفيع المستوى هو من أجل خدمة المصالح الأمريكية، بالإضافة إلى أن الجبري يخاطب الأمريكان بشكل علني، وهذا أيضا موجود في إفادته في هذه القضية على أنه واحد منهم. وقال أيضا أن المؤامرة ضده هي مؤامرة ضد أمريكا. هذه المعطيات تشير بشكل واضح وغير قابل للشك أو النقاش أن الجبري كان جاسوسا وعميلا للمخابرات الأمريكية ويدين بالولاء للولايات المتحدة الأمريكية وليس لوطنه. I have to speak out. I am appealing to the American people and to the American administration. طبعا قام القاضي بإغلاق القضية بعد ما شاف سخافة الادعاءات وغياب الأدلة، وقال القاضي عن ادعاءاته أنها بعيدة تماما عن الواقع. خلونا الآن نتكلم عن بعض التفاصيل المتعلقة بالقضية. قبل فترة قام المحامي الخاص بسعد الجبري المدعو ديفيد بريسمان بالانسحاب من القضية وعدم الترافع عنه بعدما أدرك أنه يدافع عن قضية خاسرة. بريسمان أصبح لاحقا سفير لأمريكا في المجر. بالمناسبة، تتذكرون سالفة بيغاسوس اللي قالوا فيها أن السعودية وعدة دول استخدمت هذا البرنامج واخترقت شخصيات وصارت فيه ضجة إعلامية كبيرة؟ خلونا نشوف إيش علاقة الجبري بهذا الموضوع اللي هو موضوع بيغاسوس. جميعا نتذكر الهجمات الإعلامية المنظمة والممنهجة في ملف بيغاسوس والمحاولات الفاشلة في ربط السعودية بذلك الملف اللي اختفى التعاطي الإعلامي عنه بشكل مفاجئ خلال الأشهر الماضية، ما صرنا نسمع لا بيغاسوس ولا أي موضوع حول هذا القضية. أعتقد كلكم تذكرون هذه القضية اللي تعرف بملف بيغاسوس للتجسس وشركة NSO. أعزائي المتابعين، من يترافع الآن عن سعد الجبري في المحاكم الأمريكية والكندية هي شركة بلاك كيوب الإسرائيلية التي تعمل تحت مظلة NSO ويديرها رئيس الموساد الإسرائيلي الأسبق فرايم هليفي. هذا يدل على أن جميع الاتهامات في ملف بيغاسوس كانت من نسج خيال سعد الجبري. يجي واحد يسأل كيف حسين مو سعد الجبري والأدوات رفعوا قضايا على شركة بلاك كيوب وبرنامج بيغاسوس واتهموا الشركة بالتجسس عليهم؟ صحيح هم رفعوا قضايا، ولكن كل القضايا المرفوعة ضد الشركة كسبتها الشركة. لذلك الهدف من إثارة هذه القضية هو نشر دعاية حتى لو كانت سلبية عن الشركة، وهذا راح يكون لها مشتركين جدد. ثانيا، تشويه وشيطنة السعودية، وهذا هو هدف الجبري والأدوات اللي معه. والدليل على ذلك أن محامي الشركة اللي هي شركة بلاك كيوب هم أنفسهم الآن محامين سعد الجبري والأدوات المشردة في لندن وكندا. الموضوع لا يتوقف عند هذا الحد،
شركة سكب السعودية رفعت قبل أيام قليلة دعوى قضائية ضد سعد الجبري تطالب باستعادة 3.5 مليار دولار اشترى بها الجبري 8 أبراج سكنية في بوسطن. زعم الجبري في إفادته أن الأموال التي حصل عليها كانت من أجل مكافحة الإرهاب، وأنه دفع تلك المبالغ في إحباط مؤامرة كانت تستهدف المعابد اليهودية في شيكاغو عام 2010. هذه القضية اللي مرفوعة الآن على سعد الجبري هي استئناف من شركة سكب بسبب تدخل نادر ولأول مرة من وزارة العدل الأمريكية، التي طلبت من المحكمة حجب المعلومات المتعلقة بهذه القضية وعدم الاستمرار بها بحجة أن القضية تهدد الأمن القومي الأمريكي. محامي الشركة ذكر نقطة مهمة في هذه الدعوة المرفوعة الآن ضد سعد الجبري، أنه لا يوجد قانون يسمح لوزارة العدل بإغلاق هذه القضية بناء على ما أسمته حماية أسرار تضر بالأمن القومي الأمريكي، وقال هذا غير منطقي. لذلك نحن بانتظار قرار قاضي المحكمة الذي سيبت في هذه القضية بعد عدة أيام. على أي حال، كل هذه المعلومات والتفاصيل تقودنا لتساؤل هام: إيش تسمون شخص يسوي كل هذه الممارسات ضد وطنه؟ شكرا لمتابعتكم، في أمان الله.